لا فامي، معكم رشيد بلوك. اليوم فيديو جديد. اليوم حنايا في شلالات اوزود كما كتشوفوا. حنا الفوق في الشلال من الفوق. شوف خوتي، هنا ملي كيجي الماء اللي كيعطي الشلال اوزود هو هذا. من هنا كيتخوى من هنا. مرحبا بكم بوحدة من أشهر المناطق السياحية في المغرب. غنشدو الطريق ونمشيو لمنطقة أوزود اللي كيعرفها الكبير والصغير. كتميز هاد المنطقة بناسها الطيبين والشعبيين، أجواء عائلية 100%. هنا تقدر تلقى مطاعم، صناعة تقليدية، فنادق، أجواء رائعة. حنا دابا في منابع اوزود، بلاصه كيجيو ليها الناس كيتبردوا فيها. هنا صراحه بلايصه زوينه، هنا يقدر يجي ليها بنادم يريح فيها. يلا با نبي يلا جيب خوتي. غادي نمشيو لشلالات اوزود. على الماء طايره. حنا دابا غادي هابطين لتحت شلالات اوزود، نشوفوا الماء كيفاش كيطيح من الفوق. علينا واحد الطلعه كاينه هنايا، نشوفوا شنو كاين. اجي نشوفوا واش كاين هنا من الفوق. واو لا منظر بلاتي اخوتي، نوريكم هنا. غادي نمشيو دابا نهبطوا لتحت هنا. يلا مشينا با نبي. كما شفتوا خوتي، حنا دابا فواحد البلاصه كيجيو يتصوروا فيها الناس. بلاصه واعره فيها مناظر زوينين. دابا غنمشيو نهبطوا لتحت باش نشوفوا الشلال كامل من التحت. اخيرا وصلنا شلالات اوزود. علام عرفتي اخوتي، بقاوة الحرارة اللي كاينة هنايا بنادم كيعوم فيه موسخ. الماء موسخ بسبب الرعدة اللي كطيح في الجبال وكيجي مع الواد من الفوق كيطيح الماء موسخ. هو الماء هنا ديما كيطيح ارتفاع ديال الشلال تقريبا شي 100 متر. شوف منين كيطيحو. خوتي هذه هي اوزود اللي المغاربه كاملين كيعرفوها، بعيده على ازيله تقريبا شي 26 كيلومتر. دابا نمشيو نشوفو نبي. الدراري ناشطين هنا. هما اللي عبروا، ما كاين النشاط. اوزود فيها شي مناطق طبيعيه واعرين. اش كاين؟ شتا ديكورات. خوتي حنا دابا طالعين شلالات اوزود. جايه واحد الرعده وخصنا حنا نمشيو، حيت جايين مبني من الليل على موطور، خصنا تشدنا الرعده. هذا هو الفيديو ديالنا اخوتي، كنتمنى يعجبكم. ما تنساوش ديروا لي لايك، ابوني،
المهم سمحوا لي كاين البرد. شوفوا نبيل هو خرج الموطور